الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. سبحان الله. الرحمن سبحان الله. علم القرآن. سبحان الله. خلق الإنسان علمه البيان. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. سبحان الله. والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. سبحان الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. سبحان الله. ألا تطغوا في الميزان. سبحان الله. صدق الله العظيم.